بس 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 امسك كده افرد كده امسك امسك ايه ده ايه ده ايه ده اخ يا قلبي ايه ده حلوه خالص البنت دي دي فلوس حاجيه يا وليه احنا ناخدها احنا ربنا حرمنا من الخلفه يا ماندو يعني ناخدها نربيها والنبي نربي مين جميله بص حلوه ازاي ومفيش حد اهو لا لا مفيش حد ملهاش اهلها يا ست اكيد لها اهل والنبي يا ماندو ما تحرمني ان انا اخدها لا لا اكيد وراها مشاكل امسك هناخد الفلوس بس يا ماندو معلش لا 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 معلش امسك كده معلش انت تعالي خليها معايا يا ماندو حلوه بنت جميله ملناش دعوه ممكن يكون وراها مصايب اقعدي هنا حبيبتي اهو ربنا يتولاكي والنبي يا ماندو معلش بتعيط اهي معلش ناخدها والنبي عشان خاطري معلش والنبي يلا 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 يا وليه ما تبصش وراكي يلا يلا بص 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 البيت بص الفلوس اللي ترمت عليها قد ايه غير اللي معانا يا ماندو دي وش خير يا ماندو معلش خلينا ناخدها هو مين اللي بيرمي عليها فلوس مش عارفه ده باين عليها وش السعد يا ماندو علينا يا ماندو ناخدها معلش طب خليكي هنا مفيش حد يا ماندو هو انا راح اجيبها يا رب شايف يا ماندو عايزانا ازاي؟ شايف ازاي عايزانا؟ شايف الفلوس جت ايه؟ شايف الخير جت ايه؟ بص يا عمري انا هاخدك انا هاخدك يا قلبي انا هاخدك يا عمري صحيح. بسم الله ما شاء الله ايه ده؟ ايه الرزق ده كله يا ماندو؟ ايه الفلوس دي كله؟ اسمع كلامي والنبي هناخدها هتبقى وش السعد علينا ايه ده؟ وجميله دي شبه الملايكه البيت دي ليه لما تتسيب لوحدها بتجيب فلوس ايوه تعالي ناخدها ونسيبها لوحدها في البيت عشان نتاكد من الموضوع ده ماشي لو فعلا جابت فلوس بس جد ايه يبقى رزق من عند ربنا مفيش حد شايفنا يلا روح البيت يلا بسرعه يا ماما البيت دي اكيد مسحوره بتقعد لوحدها وتعيط وتجيب فلوس ما شاء الله انا هنزل ادي فلوس دي لاقرب واحد فقير الاقيه في وشي ايه يا ماما انت كل حاجه هنلاقيها هنديها لحد طب ما احنا اولى بيها يا ابني احنا اولى بيها ايه احنا دلوقتي بقى معانا 150 الف جنيه ايوه احنا ما كانش معانا فلوس اصلا ده حقيقي فاكيد ربنا مسببها سبب انا مطلع دور لله هدوق اقرب واحد في وشي خلاص ماشي والبنت كده كده معانا هنسيبها تعيط شويه وتجيب لنا شويه فلوس لا لا تعيط لا دي نعمه ربنا عطاها لنا نحافظ عليها مش كل شويه نخليها تعيط دي ملايكه هنخليها تعيط بس بالراحه ماشي ماشي هروح اوديهم ما تاخرش حاضر سلام لا شغل ولا ماشي خلاص السلام عليكم السلام اخويا شايفك قاعد كده مش طايق نفسك بص انا جيرانك هنا لو عوزت اكل ولا شرب ولا اي حاجه كلمني يعني تسلم يا سيدي انت طب انت مش طايق نفسك ليه والله الواحد قاعد اديله فتره لا شغل ولا مشغل ولا فلوس ولا اي نيله بس بس يبقى انت المناسب انا قلت اول واحد هشوفه هديله الفلوس دي امسك خد كل الفلوس دي عشانك انت يلا ادير افتح لك مشروع اعمل لك اي حاجه هو ربنا سببني سبب ليه من غير مقابل من غير مقابل ده بقى ربنا اكيد انت تاجرت مع ربنا تجاره زينه فربنا بعتني ليك تشكر تشكر يا محترم يا ابن الحلال سلام راجل بيديني فلوس كده ده اكيد عنده خزائن الدنيا والاخره لما اشوفه تعالى كان ايه ده انت البت اللي معاه دي بتي